ارواحي توجدي معايا هذا الطبق ساهل ماهل وبنته بزاف بنينه. شوفوا درت الخضرة sautée بالدجاج محمر على طريقه بزاف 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 سهلة وبنينه. كما راكم تشوفوا جاتني المرقه عاقده، وشوفوا même la couleur تاعها تشهي. انا نحب الماكلة ب les couleurs، donc جيت ن partager معكم هاد الطبق. درت خضرة sautée بلا ال four، طيبت كلش بلا four، ما دخلت والو لل four، وجاتني خير من تاع ال four. هاي بسم الله نبداو. هنايا جبت الخضرة، عندي ال viande hachée، القرعة، زروديه وبطاطا، خليتهم يفوروا. هنايا الدجاج، bon زدت cuisse، نص cuisse ثاني مانيش مبيناتو. هنايا هنا درت حبه بصل صغيرة مع 3 فصوص تاع الثوم، رحيتهم bien وزدت عليهم les épices. Les épices هما الملح، فلفل الكحل، العكري، شوية تاع الكركم، سكنجبير و épices تاع الدجاج. انا نحب نديرو épices تاع الدجاج يعطي بنه بنينه بنه بنينه oui. Alors هادو هما les épices، ودرت رشه تاع الوسمو، يا ربي قولوا لي، رشه تاع الزعتره، غير هكايا جو القرصة كيما القرصه تاع الملح ديروها قرصة تاع زعتره، ومغرفه صغيرة تاع الملح. Bon في la marinade زدت درت لها مغرفه صغيرة تاع هذه طوماطيش مصبره وزوج مغارف خل وعصره تاع القارص. هذه هي وجدت في la marinade. نعاود لكم: حبه بصل صغيرة مع 3 فصوص تاع الثوم، رحيتهم bien ودرت عليهم les épices، ومغرفه صغيرة تاع طماطم مصبره وزوج مغارف تاع الخل وعصره تاع القارص وزوج مغارف تاع الزيت، درتهم مع الاخر في la marinade. La marinade تاعنا تاع الدجاج راهي واجدة، وانتي اللي راكي تشوفي في la vidéo ما عليك غير ديري لي abonner و j'aime وخلي لي commentaire، هكا باش يطلعوا لك كامل les vidéos اللي نحطهم والوصفات اللي راني ندير فيهم. وكما قلت لكم زوج مغارف تاع الزيت ما تنساوهمش. وجيت حطيت الدجاج تاعي في la cocotte. هنا قلت لكم درت les cuisses وصدر تاع الدجاج قطعته هكا كيما راكم تشوفوا، bon نص صدر ماشي صدر complet، ورميت عليها هذيك ال marinade من الفوق. شوفوا البنات اللي حبت دير marinade وتخليها في الدجاج في الفريجيدار تخليها، انايا درتها directement parce que كنت مزروبه، alors على بها قلت ن partager معاكم معليش. وهكاك وجاتني بنينه. هاي لك دخلت كامل هذيك ال marinade في الدجاج وزدت عليهم كاس تاع ما يكونش معمر. نسيت ما قلت لكمش بلي الدجاج التقبه باش تدخلوا كامل هذيك la marinade، انا كنت قبته بالموس. Donc غير نشوفها بدات تبقبق هكا نجي نغطي عليها، نغلق عليها la cocotte، نغلقها bien باش يطيب لي هذاك الدجاج. من جهة الخضرة تاعي هايديك راهي طايبه، نديرها في طبسي باش تبرد لي ونقطعها. شوفوا البنات البطاطا ما حبيتش نزيد نديرها في الطبسي parce que راح نديرها في المقله نصوتيها، alors خليتها هكاك باش نديرها directement. في مقلة درت شوية تاع زيت زيتون. تحبوا ديروا الدجاج تقلوا الدجاج قبل باش ديروا هذيك الخضرة، تحبوا ديروا direct. انايا حبيت نديرها بالزيت زيتون، ما حبيتش نديرها بالزبده، على بها درتها من قبل ما ندير الدجاج. نولوا ليها درت هنايا زيت زيتون ودرت هنا زوج فصوص تاع الثوم كما راكم تشوفوا، وبديت نقلي فيها. هنايا النار تكون متوسطه وبالكم تحرق لكم الثوم، غير تشوفوها بدات تتقلى هكا كما راكم تشوفوا نجو نرمي عليها pardon هذيك الخضرة. رميت البطاطا ودرت تاني قلت لكم لوبيا ماشتو، القرعة قطعتها والزروديه. انتي تاني حبيتي ديري البسباس، حبيتي ديري باذنجان، شوفي انتي واش يساعدك. انا هذه الخضرة اللي كانت عندي، زدت درت لها الملح وشوية تاع الفلفل الكحل، هذا ما كان. هنايا راني ندير فلفل الكحل ونخليها تشد روحها شوية في المقله، غير تبدا تتقلى نبدا هكا نقلب فيها ونخليها شوية ونعاود نقلب فيها هكايا. هذه راني نصوتي فيها. Je préfère ديروا هذه الطريقة parce que بالمغرفه راهو رايحة تذوب لكم كامل هذيك تحرحر هذيك الخضرة. Donc انا كنت ندير لها هكا، نرفد المقله ونصوتيها. هذه علاش سموها خضرة sautée. انا باش نوري لكم هاي اللي كنت حاطه على الكاميرا هكا باش نبين لكم، ما حبيت نطلعها bien. زدت مع الاخر عليها رشه تاع المعدنوس وزدت قلبتها، خليتها واحد 20 ثانية ونحيتها. والله يا البنات غير جات خضرة ولا اروع. انا شوفوا ما نحبش الخضرة، mais والله غير كليتها كامل بنينه. donc نقول لكم غير سيوها، ما راكمش رايحين تندموا. مليحة ثاني في رمضان، الانسان يكون صايم نهار complet لازم ياكل الخضرة، تكون فيها الالياف تعاون الكولون تاعو. هاي ليك غير تشوفوها شغل صاي بدات تتحمر، نحوها ونطفي لها والخضره راهي واجدة. من جهة هاوليك هذاك الدجاج تاعي بعد ما طابلي، شوفوا لي المرقه تاعو كيفاش جات، شوفوا والله غير بنينه. جبت مقلة تاني كيف كيف، مسحت هذيك المقله اللي كنت دايرة فيها، درت مغرفه زبدة وجيت نقلي الدجاج، نحمرو هذاك الدجاج نحمروه في المقله. هكا كي حمرتو في المقله خير من في الفوق، قلت لكم جا بزاف بنين. على بالي بلي هبلتكم بنين بنين بنين، بصح صح بنين. هكا كنت غير نقلب فيه حتى وين دار لي هاد la couleur تاع التحمار. même كي تحمرو هكا يمد goût بزاف شباب. هكا c'est bon راهو طايب محمر، الله الله. donc راهو واجد. وهاي ليك هذيك المرقه كيفاش جاتني خاطره بنينه، ما عندي ما نقول لكم، ما عليا غير نقول لكم جربوه ما راكمش حتندموا. هذا هو الشكل الاخر. نقول لكم شهية طيبة ونلتقي فيديو اخر ان شاء الله. ما تنساوش ديروا لي abonner. هيا بقى على خير، ان شاء الله نكون خفيفة عليكم. نلتقي فيديو اخر، bye bye.